تتهني وحطي في بطنك بطيخه صيفي. اصل نحنا ال commerce معطينا في العيلة الكل على بقرة بيها. هكا ببيشة من الصغرى وهو يبيع ويشري. الفهم خويا، اللهم صلي على النبي، البيوع عنده في الدم. باي يبيع في القرد وخلي عجبك يما تبيع للريح في المراكب. جت كان عليا انا. والله قلت الحق. اسمع خميسه، انا باش نقول لك على حاجة باش نبداو فاضحين من الاول كما تقول انت. الشهر الاولاني باش نخلصك 300 دينار، وبعد كان مشيت الامور نزيد لاختي. بنتي عادي في المعادي لقيتها انا 300 دينار. باي باي، تعرفي حياة خيتي، نا اكثر فلوس جمعتها بين يديا في عمري هذا يمكن ياسر ما تفوتش ال 100 دينار. معناتها خيتي يعني نقول لك من تو نهار اللي تعطيني شهريتي من غدوه راني مشني باش نجي. واه عليه؟ هلا ما لواش، يمكن ياسر وصون بورصون باش تطلع ليا السخانه للصليب. هذا في كان ما هزنيش باش نشق على الغصه. لطف عليك يا خالتي من الغصه.